اشترك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد من قناة عزيز. إذا السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في التتمة ديال الفيديو الأول اللي بدينا فيه. البارتي الأولى هي السينماتيك. دابا ندوزو البارتي رقم 2 هي الديناميك. عندنا هنا جوج ديال الأسئلة اللي غنجاوبو عليهم في هذا الفيديو إن شاء الله، وكل سؤال فيه أ و بي، كيستيون أ و كيستيون بي. غنحاول نجاوب على أ و بي في نفس الوقت و أ و بي في نفس الوقت. إذا بالنسبة للسؤال رقم 6 قالك دوني زيكسبرسيون فيكتوريال دو تو لي فورس ابليكي AM dans R1. طبعا M كاينة في référentiel relatif و appliquer M AM le principe fondamental de la dynamique اللي كاين في الدرس dans le repère relatif R1. نطبقو في repère relatif R1 ماشي absolu. إذا نحاول نجاوب على هاد الجوج، وطبعا يا متتابعين حاولوا تجاوبوا نتوما معايا في نفس الوقت باش تستافدوا هكاك اكثر. وكنظن بدا الاسئله الاولين ساهلين، اذا حسن تبداو تجاوبوا. ومع ذلك حط هنا جوج ونص يعني تساهلا وكرما. اذا نمشيو للشكل. اذا هذا هو الشكل. عندك نقطه ام هنايا كاينه في غوبي غولاتيف كتدور معاه، يعني هاد ام كتنتمي لغوبي غولاتيف. كاين هنا واحد الغصور وكاين واحد لاتيج، يعني شحال من قوه غتكون في نظركم؟ يعني اول حاجه غتكون واحد اف هادي بحال هكا، وغتكون بي هادي بحال هكا تحت بحال جي، يعني بحال هكا. وغتكون واحد اغ تكون هادي بحال هكا ولا بحال هكا، بحال هكا ولا بحال هكا ولا بحال هكا. المهم على حسب الاكسبرسيون ديالها، ولكن هو قال لك ماشي جرد القوى فقط، قال لك حتى لي زيكسبرسيون ديالها مع تعطي الاكسبرسيون. اذا اول معطى عندنا هو اف معطيه، خصنا دابا ديال بي وديال جي. وملاحظه اخرى، حنا في غوبير ريلاتيف اذا غيكون عندنا غتسالنا جوج ديال القوى اللي هو اف اي او و اف اي سي. وهذا ما عندي ما نقول لكم. اذا حاولوا تجاوبوا هذا نكملوا التصحيح. اذا السلام عليكم، معكم عزيز من قناه عزيز. اذا دابا وصلنا لبارتي جوج. السؤال رقم 6 الف. طبعا نجاوب على الف وباء. بالنسبه للسؤال الف قال لك نجرد دوك القوى مطبقين. اذا عندنا 5 ديال القوى، 5. القوه الاولى هي بي، طبعا اي حاجه عندها وزن بما انها جاذبيه اذا هناك وزن. اذا هيك تكتب على شكل ام فوا جي ياك. جي غاديه بحال هكا عموديه، وكا غاديه بحال هكا حتى هي عموديه. اذا هذه هي ناقص هذه. اذا هذه كتكتب على شكل ناقص ام فوا جي، يعني منظم ديال جي هي جي فوا كا. اذا ها اكسبرسيون ديال الاولى نكتبها هنا، هي ناقص ام جي فوا كا. دابا نكتب الاكسبرسيون ديال الثانيه. تاني قوه راها معطياني هي اف هي ناقص كا غو موان زيرو فا غو. ثالث قوة هي اغ. بالنسبة للتمرين قالك سون فروتمون، يعني اغ اوغو ما عندناش، يعني اغ ما تكونش مع اوغو حيت كاين سون فروتمون. اذا غتكون عمودية على اوغو، عمودية على اوغو يعني جوج الحوايج، يا تمشي مع او في يا تمشي مع كا. اذا عندنا جوج اغ في فا او في اغ كا فوا او فا كا. إذا اكسبرسيون ديال الثالثة. ثم عندنا جوج قوى اخرين
كيطبقوا فقط في الغولاتيف، هادو ما كديرهمش إلا عطاك ريفيرونسيال ابسولي. هي ناقص ام اكسليراسيون دونطرينمون هي ام فوا غو فوا اوميغا او كاري. دابا طبعا هادشي سبق لنا لقيناه، غير كنقلو ناقص ام غو بوان اوميغا او في. إذا هادي اف اي او، باقينا اف اي سي. اف اي سي حتى هي ناقص ام اكسليراسيون دو كوريوليس. طبعا كنكتب كلشي قدامكم. إذا هي ناقص ام غو بوان اوميغا او في. شتي لقينا ما لقيناش، كنظن بلي انه نفس الشيء. اذا نعاود نكتب جميع القوة هنايا باش ما توضروش لينا. ناقص ام جي كا، نكتب اغ هي اغ في في زائد اغ كا كتبعها اف هي ناقص الصلابة فغم الزيرو او في اورو، ثم بعدها اف اي او هي ام غو اوميغا او كاري غو ناقص ام غو بوان اوميغا او في. الذاكرة ديالي قوية بزاف. لا ناقص ام داك مودي تخرج عليا بشي عين ما قد على شي صداع. اذا ناقص ام طبعا كنضحك، ناقص ام غو با فا اوميغا. هذه هي جهد القوى. دابا نطبقو بي دي اف، اقصد بي اف دي برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك، مبدأ الأساسي للديناميك. كاين في الباك هي مجموع لي فورس اكزيرسي ولا اكزيست تيغال ام فوا لاكسيلاسيون غولاتيف. هنا غولاتيف. اذا نجمعو هادي مع هادي مع هادي مع هادي مع هادي تصاي ام فلاكسيلاسيون. اذا هادشي كيعطينا بلي انه بي زائد اغ زائد اف، طبعا بلا ما نكتب الصيغ ديالهم، قالك غير ابليكي فقط. هذا هو المطلوب. زيد ليها اف اي او، زيد ليها اف اي سي هي ام فوا لاكسيلاسيون غولاتيف، وصافي ونبداو نسقطو. اذا هنا قمنا باجابه على السؤال الاول والثاني. دابا ندوزو السؤال رقم 7 ان شاء الله. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء حيت راه باين على ما اظن وفيه 2.5 نقاط. اذا ننتقلوا للسؤال الموالي. ودابا وصلنا للسؤال رقم 7. قربنا نساليو، المهم واحد جوج دقائق نساليو. اذا اون بروجيكتون زعما سقط ديك الكوازيون فيكتوريال اوبتينو دو برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك ديال هذا على اورو وفي كا، نسقطوهم. هذا هو المطلوب. بعد ما نسقطوهم خاصنا نستنتجو بليكوازيون ديفيرونسيال دو موفمون دو ام لو لونغ دو لا تيج تي اي دوني باغ. المهم نلقاو هادي بلا ما تقراو هاد الشيء، يلا هي هادي ولقى ليا اغ في و اغ كا، حيت اغ هو ما كاينش. صافي مفهوم. واخا نتوما دابا غتمشيو تجاوبوا. اذا اش غيخصكم واحد هي وما تحتاجوا غير بي اف دي فقط تقوم باسقاط ديال والو، ما تحتاج حتى شي حاجه.
بي في دي تقوم بالإسقاط ديالو، غتلقاو هادي وغتلقاو هذا ديريكتومون. إذا نتمنى لكم حظ موفق، تلقاوها إن شاء الله، ووقفوا الفيديو تتلقاوها عاد تابعوا معي إن شاء الله. إذا مرحبا بكم من جديد يا أيها المتابعين الكرام. خا دابا الأستاذ ديال الميكانيك قال لينا قوم بالإسقاط ديال هادي على أوغو، ثم على أوفي، ثم على أوكا، ثم بعدها نجيبو ديك الديفيرونسيال في الأول في أ، ونجيبو يغفي، نجيبو هاد الجوج هاهما يغفي ويغفى. يغفي ويغفى. إذن أول حاجة باش نجيبو ديك الديفيرونسيال خصنا نسقطو على غو. علاش؟ حيت مكانش إغو هنايا، مكانش أوغو هنايا، كاين أوفي وكاين أ. فهمتوني؟ نزيدو أول حاجة غديرها تسقط على أوغو، بروجيكسيون سويفون ولا با، تبقى مسألة اللغة. سويفون أوغو، طبعا هادي إس سويفون أوغو. إذا نبداو نسقطو هادشي على أوغو، يعني لي فيها أوغو في اللخر، أي تعبير فيه أوغو في اللخر نحطوه هنا، مفيهش أوغو منحطوش. فهمتو؟ إذا نجي للتعابير هنايا، عندنا أوغو هنايا لا واه، عندنا أوغو هنا لا، عندنا أوغو هنا هي هادي. إذا نشدو هذا ونحطوه، هادي هي البروجيكسيون. شي حاجة ساهلة مفيهاش شي حاجة زعما صعيبة. نزيد نكملو، كاين أوغو هنايا، كنظن بلي أن هذا أوغو. إذا كاين نشدو هاد التعبير، وهنا كان أوغو لا كاين أوفي، إذا نحيدوه، نشدو هاد التعبير نحطوه زائد إم غو أوميغا أو كاري. نزيد نكملو، كاين أوغو هنا لا. إذا متنساوش واحد الحاجة، طبعا عندنا حتى لاكسيليراسيون غولاتيف، نزيدوها هنا لاكسيليراسيون غولاتيف هي غو دو بوان أوغو. كاين أوغو هنايا زعما هنايا، وطبعا مضروبة في إم، منساوش هاد إم ها هي. إذا إم في هذا مضروب في هذا، كاين أوغو هنا. إذا نشدو هاد التعبير مع هادي، إذا كتساوي إم غو دو بوان. فهمتو؟ نتمنى تكونوا فهمتو، حيت بان لي بلي ساهلة ماشي حاجة زعما. إذا نحولو هاد التعبير كامل هنايا، ندير شي كيساوي صفر. إذا إم غو دو بوان زائد كا غو موان إل زيرو موان إم غو أوميغا أو كاري. طبعا الإشارة تتبدل حيت حولتو للجهة الأخرى. دابا نقسمو كلشي على إم، نقسم أنا على كلشي على إم، هادي متساوية، من حقي ندير أي حاجة، طبعا أي حاجة منطقية ماشي إبداع. غو موان إل زيرو موان غو إيكالا زيرو. هي دابا عندنا غو هنايا وعندنا غو هنايا، ولكن متنساوش عندنا واحد غو أخرى. فين هي؟ ها هي. إذا نحاول نجيبو هاد غو مع غو، إذا نشتو هادي نشروها بمعنى آخر رياضي. ها ناخدو هاد غو دو بوان زائد كا على إم فغو ناقص غو أوميغا أو كاري ناقص كا على إم زيرو إيكالا زيرو. هاد التعبير نحولو هاد الجهة غيولي بوزيتيف، يعني تحيد هاد السين موان، ثم هادو غنعمر بهم بغو. إذا غو دو بوان نديرهم بحال شي يعني غو دو بوان زائد كا على إم موان أوميغا أو كاري، هادشي كلو عملنا بيه فوق.
كيساوي ك على ام فايل زيرو. صافي، هو التعبير اللي طلبو لينا، ها هو الأح. المهم ها هو لقيناه. أسلمنا. وبالنسبة للسؤال باء، غنبدا زعما البروجيكسيون بالنسبة لأوفي. إذا أي حاجة فيها أوفي غنكتب التعبير اللي مفيهاش أوفي غنحيدها. هنا كاين أوفي مكاينش، زيرو. هنا كاين أوفي، ها هي. غنكتب هاد إغ في بوحدها، إغ كا مغنكتبهاش حيت هادي كا ماشي في، ماشي أوفي. ثم غنجي لتحت هنايا مكاينش أوفي، إذا نحيدها. هنا مكاينش أوفي، ولكن هنا كاين. إذا غنكتب هاد موان إم غوبا أوميغا. ثم نجي لتحت الثاني، عندنا موان إم غوبا أوميغا فأوفي، نكتب هادي. ثم لتحت كامل، وهاد لاكسيلاسيون غولاتيف فيها أورو مفيهاش أوفي، إذا حتى هي نحيدها. إذا هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا يساوي زيرو. إذا نمشي نكتب هذا بانيت. إذا دابا غنحاول نكتب غير داكشي اللي قلنا. هادي غير ورقة خلفانية. المهم غنحاول نكتب داكشي اللي قلتو. السؤال باء، بالنسبة للسؤال باء يعني غنديرو بروجيكسيون. نكتب مزيان شو ها هي سويفون. كنعرف نكتب ولا لا؟ طبعا لا. المهم سويفون اوفي. اذا ندير هاد البروجيكسيون، غنعاود نكتب داكشي اللي قلنا. اذا اول حاجه قلنا هي اغفي، ثم ناقص واحد على ما كنظن ام او بوان اوميغا، و نفس هانيت ام او بوان اوميغا. هادشي وقيلا لقينا. المهم نحولو دابا هادي وهادي نفسها، الا جبتيهم غاتيك جوج، ولكن ناقص جوج. نحولها لجوج الاخرى عطاتينا جوج. كان بلي باينه هي معيقه كاع بلا ما نكتبها. شي باين. اذا ها هي الكومبوزون الاولى لقيناها. دابا بروجيكسيون. سويفون. كنعرف نكتبها بالعربيه بالفرنسي. مشكله صافي. سويفون كا. انا بروجيكسيون سويفون كا. فين كاينه كا؟ كاينه هنايا وهنايا. صافي، هاد الجوج الفوقانيين. اذا اغ كا وناقص ام جي. نقلب اغ كا ناقص ام جي. بان لي بانت لنا هاد الاستاذ هو احسن استاذ في العالم. يمكن يحط لك شي فاط. حط لك كلشي فاط ولله. غير هزو حط. المهم اغ كا ناقص ام جي كتساوي صفر، اذا اغ كا تساوي ام جي. ها هو السؤال الثاني. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا معايا، و كنعتذر على النكت. هكاك. اذا ما تنساوش ديروا لايك الفيديو الى عجبكم فقط، ماشي اجباري. واشترك في القناه باش تدعموني ندير لكم مزيد من الفيديوهات. الى عجبكم الفيديوهات ديالي. الا ما عجبكمش نتوما تعرفوا انا غير بادئ ومشترك في القناه. وكنتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله. وما نساوش باقا لينا البارتي تاع قمة الروا اللي فيها الخدمه شويه اكثر من هاد البارتي جوج. بارتي جوج ساهله، وحتى بارتي واحد راه ساهله. بارتي 3 اللي فيها شويه الخدمه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وشكرا على متابعتكم.